على بالي بزاف دزايرين لعبوا لعبات وهما صغار، من بينهم الغميضه، الهربة، بانو. ما نحكوش خاوتي les matchs كل يوم عشية من العصر للمغرب، les puces، الزربوط. اليوم جيت ندير تقييم تاع لعبات لعبناهم وحنا صغار. كما قلت لكم، اليوم جينا نديرو تقييم تاع لعبات لعبناهم وحنا صغار. خاوتي، كما راكم تشوفوا، عندنا الغميضة، عندنا هدي تشينا خاوتي ولا الهربة، كاين الزربوط، كاين les puces خاوتي ولا البي ولا ما باش تسموه نتوما، كاين البانو خاوتي، وكاين action vérité، وكاين هنايا baby-foot، وكاين بيار، وكاين دومينو، وكاين هدية خاوتي حجرة ورقة مقص معروفة، و la marine. خاوتي، نبداو باول عفسه خاوتي، هي الغميضه. خاوتي، الغميضه ما كاش اللي ما لعبهاش. خاوتي، الغميضه مليحة بصح ماشي في الدار خاوتي، مليحة برا في بلاصة واسعة وين تقدر تخبى وين تحب خاوتي، وهي من بين افضل اللعبات اللي تقدر تلعبها خاوتي. عليها الغميضه خوتي نحطوها في ال top. دوكا نجوزو اللعبة تاع الهربة. خوتي، الهربة تاني مليحة في بلاصة مفتوحة خوتي، ماشي الدار ولا. الهربة هي رياضة مليحة خاوتي، تخشي تخليك دير sport خاوتي و même temps تلعب عليها، نديروها مليحة شوية خاوتي. دوكا نروحو للزربوط خاوتي. الزربوط هو مليح خاوتي، بصح واحد اللي ما يعرفش يلعب الزربوط خوتي، اللي ما يعرفش يحط الزربوط في يدو، ما درناش خوتي. كيما انا ما نعرفش نحط الزربوط في يدي، تسمى نحطو في لاباس بيها خوتي. دوكا نروحو les puces خوتي. انا كي كنت صغير كان خاطيني les puces كامل، تما كنت غير نخسر خوتي، كنت غير نشري les puces ونخسرهم، تما ما درناش خوتي، zéro. البونو خوتي نحطوه في ال top بلا ما نهضرو، راهي باينة خوتي، ماتش من العصر حتى المغرب. دوكا هادي يا خوتي action vérité. action vérité مليحة خاوتي وهايلة بزاف، surtout في الدار خاوتي، تما نحطوها في ال top خاوتي. ال baby-foot تان هايلة خاوتي، بصح كي تلعب مع واحد يعرف يلعب يتقبك بيها خاوتي، تما نحطوها لاباس بيها. البيار خاطيني خاوتي، نحطوه في ال zéro، ما تزعفوش. الدومين خاوتي، الدومين علاش حطيتو مع اللعبات اللي لعبناهم وحنا صغار؟ parce que كي كنا صغار تاني لعبنا الدومين خاوتي، نلعبو في الصغر ولا في الكبر، ويسحق شوية ذكاء خاوتي، نحطها في مليحة شوية. حجرة ورقة مقص خاوتي، هي لعبة مليحة بصح لعبة تاع الزهر شوية، حطوها لاباس بيها. و la marine خاوتي، انا نحسها لعبة تاع بنات خاوتي، تما نحطها ما درناش خاوتي، نحطها في ال zéro. دوكا نتوما قولوا لي خاوتي اذا الترتيب هذا راهو صحيح ولا راهو غلط، ولا راني حقرت كاش لعبه خاوتي، واذا ما حطيتش كاش لعبه هنا قولوا لي في les commentaires، والسلام عليكم.